لاباس. معكم وليد من كالعادة. La deuxième vidéo ان شاء الله باش ندخلوا في les basiques تاع ال shadow boxing. الخطرة اللي فاتت ان شاء الله تكونوا خدمتوا الخدمة اللي قلنا لكم عليها، كيفاش تخدم les directs و les crochets uppercut مع les déplacements. دركا باش نخدم ال shadow تاعي نبدا في un shadow في la ligne droite، تسمى نخدم les coups spontanément، ماهوش كيما الخطرة اللي فاتت، نخدم كيف كيف ها ونقدم ونرجع. ها ومن بعد نولي نديبلاسي latéralement كيف كيف، ها ال shadow تاعي نخدم هنا ولا هنا، ومن بعد نكومبيني باش نخدم كلش. ونولي نخدم trois rounds. الروندة الاولى نخدم shadow غير les déplacements اللي رانا نخدم فيهم، غادي ندير فيها 2 دقائق ولا 3 غير les déplacements فقط. الروندة الثانية نخدم فيها ال shadow. الروندة الثالثة شتو position تاع squat ونخدم فيها ال shadow تاعي، هذه نضمن فيها رجليا، نضمن فيها رجليا ما يتلموش بزاف. كي يعودوا يخدموا تلقى رجليه يتلموا، تلقاه يدير position اللي ماهوش à l'aise فيها باش يبوكسي. et ben باش نحيها نخدم ال shadow هذا، نديرو 3 rounds. روندا كيما قلنا déplacement وحدو، وروندا déplacement بال shadow، وروندا shadow squat. مفهوم؟ راكم تسقسيونا كاش ما يخصكم ان شاء الله، وبقاو غير القصة والصفحة، وان شاء الله حتى يرفع علينا البلا هذا ربي ونديرو حل. السلام عليكم.